مرحبا بكم في قناة يوميات أسرة عصرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا متابعينا من كل مكان بفيديو جديد من قناة يوميات أسرة عصرية. إن شاء الله فيديو النهاردة هنعمل فيه الكشري الأصفر أو الكشري الأسكندراني، معروف باسم الكشري المصري الأصفر. هنشوف هنعمله ازاي. بصوا أنا هعمله على طريقتي، هقول لكم برضو الطريقة المعتادة للكشري ده. كل اللي بتعمليه بتاخدي كمية من الرز، نفسها كمية من العدس الأصفر، ويبقوا مغسولين، تخلطيهم مع بعض، وبتيجي في الحلة وتحمري البصله. بتجيبي بصله وتحمريها اما تدبل معايا شويه، بتنزلي عليهم بالرز مع العدس وخلاص على كده. وبتتزوق بالبيض المدحرج، بيض مسلوق بتدحرجيه في قطعه من الزبده. هو ده الطريقه المعتاده، وهو ده الكشري الاصفر. عايزه تعمليه بالطريقه دي خلاص. انا بعمل له طريقه، بضيف له اضافات، بطعمه وبخليه شبيه شويه، مش شبيه، بعمله بطريقه تانية شويه، يعني طعمهولي شويه بيبقى كشري زي الكشري اللي هو المصري المعروف عندنا اللي هو العدس بجبه والبصله والحاجات دي، بس بطريقه سريعه شويه. هنشوفها مع بعض. اول حاجه انا معايا هنا كوبايه من العدس الاصفر مغسول ومتصفي. الكوبايه دي مقدار ربع كيلو بالظبط. الكوبايه اللي انا عايرتي بيها هي دي، كوبايه مقدار 250 مللي، ربع كيلو بالظبط. يبقى ربع كيلو من العدس الاصفر، ربع كيلو من الرز المصري مغسول ومتصفي، وكمان معايا كوبايه من الشعريه او ربع كيلو من الشعريه، ومعايا 2 بصله مقطعين. يلا نشوف هنعمل ايه. اول حاجه هجيب عندي حله على النار وهحط فيها مقدار معلقه من السمنه، وكمان معايا شويه زيت. دايما انا بحب اطبخ بسمنه وزيت مع بعض. الزيت طبعا بيفلفل الرز. هنزل بالبصل والشعريه، هحمرهم مع بعض عادي جدا، هيتحمروا معايا بدل ما احمر الشعريه لوحدها في حاجه تانية. وكده كده هضيفهم مع بعض، فبحمر الاتنين مع بعض وبيتحمروا وبيبقوا حلوين. خلاص هو كده اتحمر وخد اللون الذهبي ده معايا. هنزل دلوقتي بالرز. انا هنزل بالرز فقط. هقول لكم ليه دلوقتي. لفته كده بياخد السخونيه بتاعه الحله. ليه بقى؟ لان العدس ما بياخدش، العدس الاصفر بالذات ما بياخدش معايا سوا، ما بياخدش سوا خالص. فانا لو ضفته مع الرز دلوقتي بلاقيه بقى بيبقى معجن كده في الاخر ومتكسر ومهري مني خالص. فعشان يبقى له شكله وقوام كده انا هسيبه بعد ما الرز يغلي، بعد ما الرز يتشرب هضيف له العدس. هحط دلوقتي ملح، طبعا الملح حسب ما انت عايزه، شويه فلفل اسمر صغيرين كده، كمون. دلوقتي بقى هضيف الميه. طبعا الميه مغليه والرز سخن، فهما الاتنين هغلوا على طول. فزي ما انتم شايفين كده بيغلي معايا على طول. طبعا عارفين المقدار الرز المصري، كوبايه الرز ده كوبايه من الميه. هغطي عليه دلوقتي. هنا بقى اول ما الرز اتشرب معايا بعد ما غلى هضيف دلوقتي العدس الاصفر زي ما قلت لكم، عشان هو ما بياخدش سوا، فلو حطيته في الاول هيتهري يتكسر معايا ومش هيبقى له شكل ولا قوام. دلوقتي بقى ههدي عليه النار وهسيبه ربع ساعه او تلت ساعه ما يستوي. ودلوقتي هعمل الصلصه بتاعت الكشري الاصفر. عندي هنا بصله قطعتها كده، وعندي 5 فصوص ثوم، وعندي 5 من حبات الطماطم. هضرب ده كله في الخلاط. وبعد كده جبت حله وحطيت شويه زيت وقطعه من الزبده، واول لما بيسيحوا بقوم نازله عليها بعصير الطماطم اللي فرمت معاها بصله وثوم. وهضيف هنا الملح والفلفل الاسود والكمون، شويه كزبره ناشفه وشويه خل صغيرين. هسيبهم بقى يتسبكوا زي الصلصه كده بتاعت الكشري. خلاص كده هو استوى معايا، يعني دقته طبعا وشايفين كده الحبايه العدس واضحه معايا، هي مستويه ولكن الحبايه ماسكه نفسها كده ولها قوام. وكمان هنا الصلصه استبكت معايا خلاص. هنغرف بقى واوريكم الشكل النهائي. ايه رايكم؟ قدمتها وجملتها طبعا بالبيض المسلوق مدحرج والصلصه كده على الوش، وممكن كمان تقدمي معايا طبق من الصلصه عشان اللي حابب يزود. بتمنى تجربوها وان شاء الله تدعولي. الى اللقاء بفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.